تريدون طريقة الشوندر شلون نسوي بصورة صحيحة ونفس المحلات، واني كنت ابيعها بمكاني من كنت ابيع المخللات. تعالوا ويانا شوفوا شلون راح نسويه ولا اطيب منه. ياكل من عنده هذا الطرشي راح يستغرب بطعمه. يلا تعالوا ويانا. هسه لازم نجيب اسفنجة مثل هاي ونغسلهن بدون ما نقشرن. الشوندر ما يتقشر ترى. وهسه نشغل الطباخ، وهاي خلينا قطعتين على صفحة، بعدين نستفاد من عندهن يطن لون انه للطرشي. بعد ما خليناه بقشره. هذا الشوندر هذا ما مسلوق، لازم نخلي ويا الشوندر ما مسلوق على مود يعطينا لون كل. وهذا المسلوق. بسم الله. ليمون اصفر، شكر، ليمون. العدد 3 ليمون و3 خلينان ويا الشوندر. بسم الله. وهذا تشيز وهذا القبخ. يوم كامل كلش كافي وتاكلون من عنده هذا الطرشي ولا اطيب منه. وهذا الطرشي شكله، وننتظره يوم كامل ونشوف شلون راح يصير. وهنا عندنا الشوندر طرشي درجة أولى. أول شيء راح نبدأ بالشوندر. بسم الله. وهذا الشوندر، هاي الوصفة الصحيحة أنا كنت أسويها. بسم الله. دبس الرمان، الله يلي. شوفوا هذا الشوندر وهذا المي مالته الطبيعي. اللي يسويها نفس هاي الطريقة ما يخسر أمانة الله ورسوله. طيبة وتسوي واهس بالأكل يا أبويا.